хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. كوليشوف بيترك عند داريا رسالة مهمة كتير لأولغا. شوتاف بيلاقي عند ماريسا أنينة السم المسروقة من الصيدلية وبيبدلها بوحدة تانية. المحترم أرتيمي بيكتشف إنه عاملين عمل لماريسا. استني اعطيني من ايدك. بعدي روحي هاتي اعطيني لي بوشة. خلينا ندور هون. خلينا ندور على خلينا خلينا اكيد في شيء جواتها. في شيء خلينا نشوف. اكيد. قولي لحمة شوفوا شو لقيت. مو معقول. ريشة، كنت متأكدة لأن الوضع اللي هي فيه ما له طبيعي. مخدتك ريش بس مو جاج. بشو محشية يا ترى؟ ريش بط ونعام. هلا عرفنا. مبينة العمشة شريرة. هاي الريشة مأخوذة من دجاجة سودا. شكلها مسحورة. يا رب تحمينا من كل شر. يا رب تحمينا. يلا تحركوا، امشوا لشوف. يلا ايه يلا استنوا تحركوا شوي لبوشة. أكسانا خليكي، راجعت لك أكسانا. ما بطول. أنا فهمت شو القصة. شو؟ بدهم يبعدوا ماريسا عن يورمالاي نهائياً. شو معنات هالحكي؟ عن جد ما فهمتي؟ مشان يجوزوا بنتهم ليورمالاي. ما الأم لحقة يورمالاي وين ما راح، وبنتها السنكوحة بتحبه. هي كبرت بالعمر وما حدا عم يتقدم لها. وبيكونوا دفعوا مصاري للساحرة مشان تعمل لهم هذا العمل، وهي لازم تبعدوها عنكم وتحرقوها بالنار مشان يبطل العمل. ايه انت معك حق. لا ما في داعي، خلص الرب رح يحمينا. هي الريشة بدنا اياها معنا كدليل. وشو لازم نعمل هلا؟ نحن لازم نروح على الفندق. ايه صحيح، لازم نبهدلهم ونفرجيهم ريشتهم مشان يعرفوا انه كشفناهم. ونحن لازم كمان نخوفهم مشان ما يقربوا على ضيعتنا مرة تانية. ايه صح، خلونا نروح. يلا. لا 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 استنوا. لا ما في داعي، بدنا نروح لعند يورمالاي. هيك أحسن، خليه يشوف حبيبته كيف عاملة سحر لتقتل المخلوقة. معك حق لبوشة، معك حق. هلا إذا منروح على الفندق ومنعمل لهم مشكلة رح يصيروا بعيون يورمالاي مظلومين ومو عاملين شي، ونحن عم نتبلاهم، ورح يحط وقتها كل الحق علينا. هلا منروح لعنده ومنخليه يعرف قيمة هي العيلة بسببه هن عم يجوا على الضيعة. هو هلا بعد شوي بيطلع على الشغل، خلونا نروح. حبيبتي قديش رح يطلع حلو عليكي. رح يكون أتقل فستان بالمنطقة كلها. هاد القماش كتير غالي. صحيح ليديا، شوفي شو خبيت لك كمان. شو؟ استني شوفي ما أتقل هالشرشف، تقريباً بعده جديد. أنا استعملته مرة واحدة بعرسنا أنا وأبوكي. كنت كتير حريصة حافظ عليه لحتى يجي يوم عرسك. وريحته كمان كتير طيبة. أنا لما بخبي شي تقيل بحط بقلبه أغصان خزامة. وشوفي كمان شو بدي ورجيكي. ليديا شوفي هالغطاء قديشه حلو وتقيل. حلو ما هيك؟ ناعم كتير وكبير على قد التخت. أمك مزوقة. بتحطيه أول يوم بالعرس، بتتغطي أنت وزوجك فيه.
ماما استني، معقول هذا هو كل جهازي؟ ايه حبيبتي، ليش؟ فكرتيهم قلال؟ شوفي، فصلت لك كتير فساتين تقيلة ومرتبة، وجبت لك عباية للطلعة مشكوكة بأتقل أنواع الخرز. ما ورجيتك إياهم؟ هلأ صحيح يا روحي غراضك قلال، بس هيك ظروفنا. أنا ما رح أتزوج أمير أمي، بعدين ما بظن إنه يورملاي يحكي بقصة الجهاز. ليديا، أهم شغلة بجهازك هو الفندق تبعنا. انتي بتعرفي إنه غالي، حارس الحدود بحياته ما بيحلم فيه. أمي أنا ما بدي يورملاي يحبني مشان الفندق أو الورثة. ليديا يا روحي، انتي الكنز الحقيقي، بس بالأملاك بتربط الزلمة، لازم تكوني غنية. تفضل. ست داريا، الخياطة صارت برا. لحقت تجي؟ إجت؟ ايه ليش واقف لك؟ ناديها بسرعة، خليها تجي. ايه بتأمري. أمي نحن لازم نرتب الغرفة شوي. اسمعي لي بوشا، شو؟ كان لازم نروح نبهدلهم ونضربهم ونخلص من هالقصة. ما في مشكلة، يورملاي هو بحل الموضوع، نحن ما دخلنا، يصطفل. لوين جايين؟ شو يا حلوين؟ جايين لعندك. لعندي؟ ايه، خد اتفرج. شوف، ورجيه الريشة اللي بإيدك، شايف بعينك؟ شو عم تفرجوني؟ اشرحوا لي. شو بدنا نشرح لك؟ شوف بعينك مخدة ماريسا، واللي شايفه سحر عملوه جماعتك، هدول اللي كانوا ضيوف عندك. ضيوفك تبع الفندق. ما فهمت عليكم. مو معقول. لك شو اللي ما عم تفهمه؟ ريشة سودا شو عم تعمل بمخدة كلها ريش بط؟ عن جد ما فهمت لهلا؟ مسحورة. ايه، هي الريشة فيها سحر، شوفها. لك حدا فيكم يفهمني شو اللي عم يصير؟ ما عم افهم بالمرة عليكم. آخ منك يا رملاي. اسمع لقلك، تتذكر لما زاروك هالحربايتين؟ ليديا إيفانيفنا مع أمها. هدول أيوة هن. مزبوط. ايه صح، اجوا لعندي. ايه منيح. هي السنكوحة تبعك اللي اسمها ليديا فاتت على أرض بيت ماريسا ولا لا؟ مش المخدة هاد كان منشور على حبل ماريسا، قربت عليه وتفرجت على التطريزة ايه اللي فيه. مزبوط. قلت لي قربت. إيه. بتذكر بإنها عجبتها وطلبت تتعلمها. حطت لها سحر بالمخدة لماريسا يا رجل. أها، فيق، بدها تخلص من ماريسا وبعدين حضرتك تطلب إيد بنتها. لا مو معقول. امتى آخر مرة شفتها لماريسا؟ المخلوقة مريضة وما عم تتحرك، وعم تقول لما تحط راسها على المخدة بصير راسها يوجعها، لهيك أخذناها لعند المحترم، وهو اللي قالنا إنها مسحورة. مسحورة. وقال نسوان تانية اللي عملوه. والمنيح إنه تايسا تذكرت إنهم إجوا لعندك، وقال لك إن هلكنا ونحن عم ندور على عمل هالعملة الوسخة. إيه، نحن أول شي كنا ناويين نروح ونحاسبهم، صح؟ إيه؟ كنا ناويين نضربهم مزبوط. ونربيهم. بعدين فكرت بعقلي شوي وقلت أنت المفروض تقرر وتعرف بهالمصيبة وتتصرف معهم. أعطيني إياها. حطيها، حطيها بسرعة. أنا بحل هالقصة. ما راح أسكت لهم. لا تأثر فيهم يورملاي. وقول لهم إذا بيجوا على الضيعة مرة تانية رح يتبهدلوا. يلا يلا خلونا نرجع يلا لعند نمشي. ماريسا. والطرحة من أي نوع بدك تطرزيها؟ لهيك عروس حلوة مع احترامي لإلكن لازم يكون دانتيل فرنسي تقيل، لأنه بيلبق لها إطلالة ملكية. بس هذا القماش مو غالي؟ معقولة تكوني عم تفكري بالمصاري بهيك لحظة مهمة بالحياة ما رح تنعاد مرة تانية؟ ايه صحيح، انتي معك حق. شوفي، واو، خصرك بجنن، كيف محافظة عليه هيك يا حلوة؟ أعطيني الوصفة. لك شو الحلو بالموضوع؟ حاسة حالي سمنانة. لا تقولي هيك، جسمك بجنن. قديش خيطت بحياتي فساتين العرايس وأخذت قياس خصر 1000 صبية، هذا أجمل خصر بيمرقوا علي.
بنات اليوم بطلوا ينتبهوا لأجسامهم وبياكلوا أي شيء وما بيهمهم، وبتلاقي كل وحدة فيهم خصرة قد البرميل. تعرفوا شو؟ لأنه وشك ناعم بده طرحة ناعمة وبتناسب جسمك المتناسق. حفصل لك فستان يبين لك ملامح جسمك. أساساً القماش اللي رح نجيبه تقيل، ورح اختار لك آخر صيحات الموضة. ولا حابين شك أو ريش؟ لا لا لا، ما بدي لا شك ولا ريش منشوف. بالمرة. لا، ما بدنا شك الريش لو سمحتي، بدنا اياه شيء حلو كتير وبسيط بنفس الوقت، يعني مثل فساتين الأميرات. ايه تكرمي. شو جاي تتفرج على وحدة راجعة من الموت؟ خبروك النسوان كل شي صار؟ وانت ليش ما خبرتيني من قبل؟ بشو كنت رح تساعدني؟ دكتور ما قدر يفيدني. أخدوني لعند المحترم أرتيمي. حتى أخوك زارني من فترة وكان مثلك، تحت عيونه أسود وراسه عم يوجعه. معقولة يكونوا عاملين له عمل ولا كمان صدفة؟ هو نام على تختي وقت كنت عند أكسانا، وخانقته ليش نايم على تختي وقت شفته. خانقته لأنه نايم بتيابه الوسخة وما غسل وفاق مثل المجنون وراسه عم يجعه. معك حق، هلأ اقتنعت. لكن هلأ أنا بدي روح على الفندق وأفهم شو القصة، بس قلت خليني شوفك بالأول لا أعرف شو عم يصير. لازم أتأكد مشان ما أظلم حدا، بس ما توقعت كل هاد منهم. وتأكدت؟ شو في أكتر من هيك؟ أنا بعرف أتصرف معهم. رح أخذ لك حقك منهم. ماريسا، بعتذر منك، سامحيني بترجاكي. أنت موجوعة بسببي أنا اللي جبت لك هالمصيبة هي، بترجاكي تسامحيني، وصدقيني ما رح أسكت. يعني أنت شو ذنبك باللي صار؟ شو ناوي تعمل هلأ؟ بدي روح وكسر الفندق على راسهم. وبتشوفي أنا يعملوا لي سحر؟ فكرتوا الناس أكابر، طلعت هي وأمها أشرار. مو أنا يلي بنعمل معي هيك. بس البنت مبين عليها بتحبك، وكرمال هذا الحب كانت مستعدة تعمل أي شيء. لا تكون حقود، لا تخسر وحدة بتحبك هيك. أنا مو بحاجة هيك حب مزيف. بهالتصرف هاد هي خسرتني. لك شو قصة هالرجال بيحبوا البنت التافهة واللي بتعمل أي شي كرمالهم بيتركوها، ما بيحبوا البنت اللي بتتمسك بحبها. نحن مالنا حظ. أنا بتشكر حضرتك، الموديل عجبني كتير. ليديا طاير عقلها بالتصميم، صح؟ بوعدكم رح تكونوا مبسوطين كتير بالنتيجة. شكراً إلك. اسمحوا لي، ما بتأخر عليكم. بتوصوني بشي؟ يلا سلام. مع شكراً السلامة. لك مرة تانية. خاطركن. شكراً لحضرتك. شو هالحكي؟ طلبت سعر كتير غالي على الفستان وأنا مو حاسبة حسابي. ما في مشكلة، هو عرس مرة واحدة. ماما أنا ماني مصدقة، بعد 3 أيام رح يكون عندي فستان عرس كبير، وعم أتخيل كيف بده يكون شكلي. حاسة حالي رح أكون مثل الأميرات. ليكون عندك شك، رح تكوني أحلى عروس شفتها بحياتي. ماما أنا كان إيه ليديا. إيه قولي لي شو؟ أنا كان بدي روح على الضيعة. وليش بدك تروحي لهنيك؟ يورملاي هو اللي لازم يجي لعندك. بس أنا بدي روح لعند ماريسا. شو هالحكي ليديا؟ شو عم تفكري تعملي؟ بدي أشيل الريشة من وش المخدة. لا أنت مجنونة، وكيف بقى؟ بلكي شافتك وصارت مصيبة. ما بعرف ماما، بس ما بدي حدا يتعذب كرمال كون أنا مبسوطة. ليديا، وإذا هي عرفت بالقصة وقتها شو رح نعمل؟ بتتخيلي شو رح يصير إذا بتنكشف القصة؟ هاي السعادة كلها رح تنتهي. طب شو أعمل برأيك؟ ما في داعي تفكري بالقصة ليديا، خلي العرس يمرق، بعدين منشوف شغلنا. لا تخربي على حالك فرحتك ليديا. شوي ويورملاي بيجي. وأنا لابسة هالفستان؟
رح روح البس شي ارتب من هذا ايه احسن. ايه ايه يلا اركضي غيري ثيابك. طيب شو رايك البس الازرق؟ تحمل شوي، خلص قرب جرحك يشفى. بما أنه نزلت الحرارة معناها عم طيب. زليخة فيني فوت؟ خليها تفوت. أولغا استنيني بغرفتك، هلأ بجي بشوفك. تمام رح استناكي. ما في داعي تخاف منا بنوب، هي منيحة وما رح تقول لأي حدا إنك عندي. بعرف هالحكي، بس كل ما كان عدد الناس أقل بيكون أحسن. ما في حدا بالصيدلية؟ ما في أي حدا هون؟ لحظة واحدة. يعني أكيد الصيدلية مالها فاضية، كيف بقدر ساعدك؟ أنا جاي بمهمة رسمية لعند حضرتك. اتفضل أنا بخدمتك. أول امبارح كان في عملية سرقة. شو عم تقول يا رجل؟ وين؟ بالمدينة، أو الأدق على حدود المدينة، بس صار في قواس وتصاوب واحد من الحرامية. مسكتوه؟ هو هون المشكلة، ما مسكناه. أنا جاي خصوصي لحتى أعرف منك دكتور، إجاك شي مريض مصاب بطلق ناري وأنت ساعدته؟ لا أنا ما بساعدهم هدول، لو صارت أكيد كنت خبرت الشرطة. هذا واجبي وأنا بعرفه كتير منيح. ما مر وقت كتير على القصة، يعني يمكن يجي لعندك بأي لحظة. تعرف دكتور إذا إجا لعندك شو تساوي؟ أكيد طبعا كون مطمن، أول ما رح يجي رح خبركن. طيب، وبما أني إجيت وإجيت، بلاقي عندك دواء مشان وجع الأسنان؟ بلا، طول الليل بضل موجوع وما بقدر نام. يمكن تضطر تقلع سن. مو حابب اقلعه لأنه كتير بيوجع. أنت معك حق بصراحة. خد من هاي الحبة، وأول ما تحس إنه بلش الوجع شربها مع المي. شكراً دكتور، على الأقل هيك بنام مرتاح. شو بتأمر؟ بعد إذنك اعذرني، حابب أسأل، حضرتك قلت كان في عملية سرقة، يا ترى هن شو سرقوا؟ شي مهم؟ مصاري. والمبلغ كان كبير ولا لا؟ فضول. يعني أنا ما بعرف قديش المبلغ بالضبط. لو سمحت دكتور، هلأ المطلوب منك إذا إجاك واحد مصاب لا تنسى تخبرنا. أكيد طبعاً، أنا ما رح أقصر أبداً بواجباتي. أولغا ايه لو سمحتي لا تزعلي مني إني ما فتحت لك الباب فوراً، أنا كنت عم صلي. فكرت عندك حدا وما بدك يعني شوفه. لا لا، تعالي تفضلي قاعدي لو سمحتي. خير في شي؟ بدي نصيحة منك. أخذت قرار وما بعرف إذا هالقرار غلط، فيكي تقولي حاسة بشوية ضياع. ما بعرف إذا رح تفيدك نصيحتي، بس بحاول ساعدك. أنا ناوية أسافر. كيف؟ على طول؟ بتعرفي علاقتنا أنا وفيودور ما في منا أمل، وبرأيي هذا هو الحل الوحيد. بتعرفي شو؟ أنتِ معك حق. يعني إذا بتضلي رح تخربي له بيته وما رح تكوني مبسوطة أبداً. يعني أنتِ هيك رأيك؟ إيه. شوفي أنا خايفة أسافر وأتركك لحالك هون بهي المحنة. أنا بدبر أموري، بس أهم شيء إنهم ما يقلعوني من البيت. معنى هالسفر هو الحل مو؟ أنا لو كنت مكانك أكيد كنت رح أسافر، مستحيل ضل هون. طيب ليكي أنا ما عم أفهم، عندكم بتركيا كيف الرجال بيكون عنده أكثر من زوجة؟ كيف المرأة بتقبل؟ الموضوع هاد مو وقته. طيب ماشي، كيف بيقدروا يعيشوا كلهم مع بعض؟ الشغلة فيها كتير حساب. أحياناً بيعملوا مؤامرات ضد بعض، أحياناً بيحاولوا يتخلصوا من المرأة المفضلة وأحياناً بيعيشوا مبسوطين وبكل هدوء ورضا وقناعة. هاي عاداتهم.
أنا لو كنت بهيك مكان مستحيل أقبل، بس إذا كنت متعودة على هذا الوضع من الطفولة ما كانت حتفرق معي بنوب. المهم كون جنب حبيبي. بتعرفي إنه هالشي مستحيل عندكم. إيه بعرف. الباب مفتوح، تفضل. اوه لك هاد انت، تفضل. اهلا وسهلا. ايه هاد انا، كيف أهلا امورك؟ وسهلا، انا منيح. سامحني ما في خدم يستقبلوا الضيوف. الخدم صايرين ما عم يعجبوني. قلعت كل يلي عندي لانه ما في حدا على ذوقي. خلاص انسى، مو كتير مهم. تفضل عم اسمعك. انا قصتي حساسه وبدها تركيز. عفوا، ليش واقفين هون؟ خلينا نفوت لجوا ونحكي. ما في داعي، انا بس بدي احكي. من فترة قصيرة اجت وحدة لعندي من معارفك. مين هي؟ زليخة. قلت لي زليخة؟ وشو كان بدها؟ جابت معها مصاب وكان تعبان كتير واضطريت ساعده. طيب، عرفت مين هو أو شو بيكون اسمه؟ بتذكر ألتان، هيك نادت له قدامي. بس بتعرف وين المشكلة؟ من يومين وحسب معلوماتي صار في عملية سرقة بالمدينة وصار في قواص والمجرم تصاوب. وانت بتتوقع هو نفسه الحرامي؟ يعني أنا إحساسي هيك عم بيقول لي بصراحة. إجوا لعندي الشرطة مشان يتأكدوا إذا أنا عالجته. بدي تخبر زليخة تدير بالها منيح من هالقصة. أنت فهمان علي، أنا مالي مصلحة بالموضوع بالمرة. بس إذا عرفوا إني أنا ساعدتها رح يحرموني من مزاولة المهنة. طيب وينهم هلأ؟ غالبا متخبي عندها. يا ريت تلاقيها وتحكي معها. ايه طيب، رح حاول روح لعندها وحاجيها بأسرع وقت ممكن. أنا كتير بتشكر. ولا يهمك، طمن. انتي المهم لا تترددي، قررتي تسافري خلص روحي. التردد الزايد بيوجع القلب. صح، معك حق. خلص أنا بدي روح. زليخة؟ نعم. ممكن أسألك سؤال تاني لو سمحتي؟ ايه طبعا. برأيك الوحدة ممكن تكذب على زوجها وتقله إنها حامل بس كرمال يضل معها؟ وارد، بس رح توقع بمصيبة. مصيبة شو؟ لأنه الكذب بيغضب رب العالمين، ووقتها أكيد ربنا رح يعاقبها على هالشي، وأكيد رح يحرمها الأولاد. مو كل العالم تهتم بهذا الموضوع. ايه في كتير ناس ما بتخاف ربها، بس هي بتكون يأسانة وما بتكون عرفانة شو بدها تعمل لتحافظ على زوجها جنبها. شكراً، فهمت عليكي. خير، شو بدك؟ جاي لعندك جولي خان بيك يا خانم، شكله كتير معصب ومتضايق. خليه يستناني، لساتني مو جاهزة. تأمري. تسمحي لي فوت؟ طبعاً. أنا مو جاهزة لساتني، ما توقعت إنه تيجي اليوم. أنا ما كنت مفكر بالجاي، بس تصرفاتي انفعالية. كنت معصب وقتها. شو عندك هالمرة؟ أنا مسافر، لهيك اجيت لعندك كرمال ودعك. لسه هلأ رجعت؟ لحق يبعت وراك والدك؟ قلت هيك قدام والدك، بس أنا كذبت كرمال ما هو يزعل من سفرتي. وبالحقيقة؟ بالحقيقة بدي أطلب من أبي بسرعة إنه يلغي هذا الزواج. بس كيف؟ رح تكون ردة فعل مصطفى بيك وأبي هن حاسمين أمرهم. أنت معك حق، رح حاول لاقي أسباب مقنعة لتنتهي القصة. وإذا ما قدرت؟ وإذا ما قدرت بوقتها رح قلن رايح على الحج. هي مزحة مو؟
أكيد لا. بخبر الكل إنه رايح على مكة. يا ترى في حدا بيقدر يمنعني؟ بس هي رحلة كتير طويلة. إيه طويلة، وكتار ما عم يرجعوا من هنيك. بس أنا بتمنى إنه أنت ترجع. أيقول بتمنى إنك تفهميني. كل اللي عم بعمله كرمال سعادتك انت. طيب ليش القرار للأهل بقصة مصيرية بتحدد مستقبلنا؟ أنت عندك مانع؟ أنا بحترم اختيارهم، بس بعتبر فرض القرار على الآخرين شي مانو حضاري. كل شخص فينا عنده حق يكون مع شخص بيحبه. ما معك حق يا قولي خان. أنا مو بناء على قرار أبي. أنا كتير بحبك. أنت سافر وأنا رح أستنى رجعتك قد ما طولت. مو مشكلة. شو الكل هون؟ ايه كلهم هون. وأخيراً إجا. ليديا. نعم. يلا بسرعة وصل. كيف شكلي ماما؟ بتجنني ليديا. يلا شعري عدي. منكوش. لا تقعدي هون، عدي مني. يلا. يور ملاي، أهلا وسهلا. منيح إنك جيت بهالوقت. نحن كنا ناطرينك، صح ليديا؟ قومي حبيبتي استقبلي. شوفي. بتعرفي لمين هاد؟ قولي بتعرفي لمين؟ يور ملاي. شو هاد؟ وجه مخدة؟ لمين؟ وجه مخدة، ايه. عجبها التطريز يلي عليه. طيب وشو هي؟ شو هي؟ عم اسألك شو هي؟ احكي لها شوف. هي ريشة صح؟ ريشة دجاجة وبمخدة معمولة من ريش نعام. من وين اجت يا ترى؟ طيب ماشي، بس شو علاقة ليديا بالموضوع؟ النسوان راحوا لعند المحترم، هو يلي حكى كل شي عنكن وخبرون كل الحقيقة. يلا احكوا شو القصة. لك يور ملاي أنا عم قل لك احكي. اسمعي يور ملاي، بقسم لك إنه نحن مو فهمانين شي. مزبوط حكي يا بنتي. أنت شو بدك منا؟ انت ساحرة، انت وبنتك عم تشتغلوا بالسحر؟ جاوبوني. حابة تحترقي بالنار؟ اللي مثلك ما بتستاهل زواج. انت وحدة ما بتناسبيني يا ساحرة. يور ملاي، ما بسمح لك تبهدلها وتتهجم علي وعلى بنتي بهي الطريقة. هذا تصرف منك كتير وقح، وما كنت متوقعتك هيك. كنت شايفتك عريس مناسب للعيلة. الواضح كنت غلطانة. انت ليش ساكتة؟ ولا بدك تكذبي علي مثل امك؟ لك مو عيب عليكي؟ في وحدة عاقلة بتبني سعادتها بإنه تسحر العالم؟ ها؟ أنا ما بعرف وما كنت متخيلة الأمور توصل لهون. ما كنت رضيانة أساساً. وأنا الحمار اللي كنت ناوي أتجوزك. يلا خدي وتعلمي الرسمة. خدي، بركي بتجيب لك الحظ. وخليكي هون ببيت أهلك، وبوعدك إنه ما حدا حيتزوجك يا ساحرة. ليديا، كله بسببك أنت الساحرة. ليديا حبيبتي استني.
ليديا شو ليديا؟ خلصنا! ليديا خدي هذا السحر تبعي، هذا هو الجهاز تبعك، هي الساعة المزيفة. اهدي يا بنتي وروقي، حرام تخربي اغراضك هيك. حرام ليديا خربتي لي حياتي ومستقبلي، وخايفة على كم خرقة خديهم من وشي، خديهم، ما بدي منك شي بقى. اطلعي ليديا حبيبتي، خلص بكفي. أنا بعترف إني غلطانة، سامحيني يا روحي. بترجاكي يا روحي تهدي كرمالي. ما بدي أشوفك بعد عني. ليديا ست داريا، نيل تعا ساعدني، بنتي جنن شوفي. ما عم بقدر هديها بالمرة. بدي هي كمان. نيل لو سمحت هديها كيف ما كان، وأنا رح روح لبرا واتركها. روقي ها؟ طولي بالك شوي. روقي. أنا كنت رح صير عروس، شو بدي أعمل هلا؟ شو بدي ساوي أنا لمين هلا؟ بدي ألبس الفستان يعني؟ طولي بالك مو مشكلة. مشواري عضيعة قريبة من هون. حاضر يا ست، تفضلي. بتشكرك. ماريسا، شو جبتي مخدة جديدة؟ ايه شو بدي نام بلا مخدة يعني؟ اسمعيني، نحن هلأ كنا عند يورملاي، راح على الفندق واخذ الريشة معه، مع انه ناوي على خير بنوب. ايه بعرف لأنه مرق لعندي. مر لهون يعني بعدين راح؟ ايه طبعا. ايه منيح. شوفي حبيبتي، أنا جبت لك شوية فطاير معي. اللي بوشا عملت لك ياهن مشان تعرفي بس قديش بتحبك. بتاكلي؟ ايه يلا هاتي خليني ساعدك. منيح، رجعت لك الرغبة بالأكل. معناها بلشتي تصحصحي. في دي رجع؟ لا ما بين اليوم أبداً. لازم تتصرفي أكسانا، الحب كله هيك، بدك تحاربي كرمال تحافظي على اللي بتحبيه. طبعا إذا ما بدك إياه يروح، أنت ما بصير توقفي وتتفرجي عليها، وحدة وقحة. أنا بدي أكون محبوبة ومرغوبة، وما بعرف كيف خلي هالشي يتحقق. أنا لازم روح. سلام. أنتِ فايقة؟ شو بدك نيل؟ ليديا، لو سمحتي حاكيني. تفضلي، شوية مشروب، لا تفهميني غلط، بس هو بريحك شوي. خلص انسي، بدي اياك تروقي. أعطيني. خدي اشربي على مهلك، بس هذا قوي كتير. صح على مهلك، شوي على مهلك. خلص هلا بترتاحي. يلا روقي
رح تتحسني. ماشي، أنا بدي نام. ايه هيك اريح فعلا. أنت روح، ما في داعي تحرسني. مثل ما بتحبي. اللي كيف صارت هلأ؟ مش الحال، نامت. شكراً كتير إلك على وقفتك معنا نيل، ما بعرف شو كنت رح أعمل بدونك. شو هالحكي يا خانم؟ واجبي إني ساعد كل الناس. ممكن روح شوي وبوعدك ما طول. طبعاً فيك. روح، بس خبرني إمتى رح ترجع. يمكن للمساء، بس ما راح طول. انت اطمني ست داريا، انتو بحمايتي من اليوم وما في شي رح يأذيكم. مو عرفانة شلون بدي أتشكرك. شكراً كتير إلك. يلا روح وارجع إمتى ما بدك. بعتني لعندك قبل ميت بيك مشان الشغل. أنا جاي من روسيا. وأنا شو علاقتي؟ ما بدي موظفين عندي. قبل ميت بيك ساعدني بالسفر وطلب مني بس وصل اجي لعند حضرتك كرمال تساعدني بهالموضوع، وهو قال لي إنه كتب لك عني. شو اللي بدك إياه مني؟ بصراحة مو حابب إزعج حضرتكم، بس قبل ميت بيك وعدني اشتغل بقصر حضرتكم إذا ما في مانع. هيك لكان قبل ميد عم يعطي وعود بالنيابة عني؟ يعني شو، انتو ما رح تشغلوني؟ طبعا رح شغلك. هو وعدك وانا ما برفض له طلب. شو بتعرف تشتغل انت؟ مستعد اشتغل كل شي بتطلبه، واللي ما بعرفه بتعلمه فورا. ما في حدا بيقدر يعمل كل شي. عدلي شو شاغل؟ بصراحة يا بيك، قبل ميد بيك هو وعدني بوظيفة كمراقب تجاري لحضرتك. مراقب تجاري؟ أنا ما بشتغل بالتجارة وما فهمت شو قصده. هو قال مطلوب شخص أمين وموثوق يرتب البضاعة وبعدها يعمل حساباتها. بما أنه قبل ميت شايف أنه فينا نعتمد عليك، معناها ما في مشكلة. شو كنت تشتغل بروسيا؟ أنا كان عندي فندق. وشو اللي جابك لهون؟ اختلفت أنا وحرس الحدود. منيح. طيب مو مشكلة، رح اكتب لقبل ميد اني رح شغلك فورا. يعني بعتبر حالي اشتغلت؟ روح. بتشكرك يا بيك من كل قلبي، وبوعدك انك ما رح تندم ابدا. وقف لي هون. استناني شوي. يسعد أوقاتك. يا عيني، ليك من جاي لعنا. شو بدك أولكا؟ بدي أحكي معك بشغلة.